فبعطيت نور الفجر في ظلمة الأحباب وبدردجة قمرا تعاقبها لهلة تواقد هواديسي على قدحة المشخاط وصدري من براد الشتاء ما برد غله غدت سبحتي من جمر وصابعي ملقاط والأفكار حزة ركب القيض في مله يدور الفلك من حولنا دورة الخلاط والأحلام محتله والأقدار محتله زمن ما صفى للي سبقونا من الأنباط ولا هو غريب يفرق الخلة عن خله من أضحك شهر أكتوبر أبكاه شهر شباط ومن ذاك طعم العز ما يقبل الدلة تطيب الخواطر بالعذر والجروح تخاط لكن بالتجاهل صعبة نعالج العلة والإنسان لو عنده مرونة مهم الطاط علشان يتكيف على كيف خلق الله أصدق ظنوني فالخلايق من الأفراط وكذب عيوني والحقايق ولا دلة وبصيب واغلط وتعلم من الأغلاط لو أخرج على المألوف مخرج من الملة وبإمكاني أدون قصايد بدون نقاط ورد القلم في كفي السيف أبو سلة وشنيوتن وقانونه فلسفة سقراط مع اللي خياله يعقد الحبل ويحله تعدى حدود الجاذبية عن الأسقاط ما يلحق مداها الناقد مدور الزلة قريب المعشى كان ما يحسم الأشواط لا يحفي سمالي سابقه يجلس أحسن له من يحفظ المعروف حول رقبته رباط مثل دين يستوفيه راعي في حلة سلامي على ترثة بن هنيلة فالأوساط سلاي العلي وطرفهم اللي خذا دله عضياني سيرته ما غطها غطاط ولا سكت الحلة بعد راعية الحلة عسى جنة الفردوس دارها مع الأصباط وصل منزل ما كل منجوب يا صله على نهجه عياله مشوا والعزوم انشاط سنايد النايف ذخرهم في العمر كله كبار القدر والضيف له حشمه ومقلاط لقى في كنفهم من يقدره ويجله ما بين الهلا والمرحبا من غلا وصفاطي برك لها الحاشي وتدرج لها الدله على ريح حيل وعود وزنته بالقيراط قبال وبياض يطلق الوجه ما منه رجال كرمهم لا مجامل ولا بهياط هل المجلس اللي ظلل الطايف بظله جداره من العاج وفراشه مهب ببساط من أفخم زوال الترك في مقدمة الفله مقام الأكابر والمطانيخ والضباط ومنصاع شيوخ الدين موهوب للشله اليا من قصدهم من همومه ملي يشناط رجع خاطره مسرور وحجاجه يفله وحصن يذري من زبنهم ولا يحتاط يعدون عنه وعدهم ربع واهل الله يعيش بسعاده بعد هم وعنا وسخاط ويا من بهيبتهم من الخوف والدله ما يحسي مواقفهم لراويه ولا خطاط وقالتهم وراثه وطالتهم عجبنه.